السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وصحه جيده ان شاء الله. اليوم جيت نصور معكم واحد التحليه بلوغو ديال الحامض. كيف ما كتشوفوا معايا هنا المقادير، عندي نصف لتر ديال الحليب، عندي بطبيعه الحال نتوما غتضاعفوا المقادير على حسب الاشخاص. عندي 3 المعالق ديال السكر سنيده، عندي هنا 2 معالق ديال النشا، عندي معلقه ديال البودره ديال كريم باتيسير، نتوما تقدروا تعوضوها بالفلون فاني اللي عندكم، وعندي هنايا قشور ديال الحامض. ندوزو على بركه الله، غنفرغ الحليب في هاد الكاسرون. بسم الله. ونضيف ليه بودره ديال الكريم باتيسير، نضيفو 2 معالق ديال النشا، ونضيفو سكر سنيده، ونضيفو قشور ديال الحامض. غادي نخلط كل شيء وهو بارد. وغادي نمشي نوضعو فوق البوطه حتى يعقد ليا، وعاد نرجع لكم. هنا البنات من بعد ما حيدت الخليط ديالي من فوق البوطه هو تقل ليا. دابا نحاول نفرغو في هذا الكؤوس. شفتوا هو دار لي 4 ديال الكيسان. يعني نتوما الا كان عندكم الاشخاص اكثر من 4 خاصكم تضاعفوا المقادير.
هنا نص لتر كيدير غير 4 ديال الكؤوس على هذا الحجم هذا. دابا غادي نخليو هاد الكيسان ديالنا هنا فوق البوطاجي باش يبردوا وياخذوا حراره المطبخ، وعاد غادي ندوزو نصاوبوا الطبقه الثانيه. غادي نقول لكم المقادير ديالها بوحديتها. هنا غادي ندوزو المقادير ديال الطبقه الثانيه. كيف ما كتشوفوا معايا هنايا عندي نص كاس ديال الحامض، وعندي هنايا كاس العنبه ديال الماء، وعندي معلقه ديال النشا، عندي 2 معالق ديال السكر، وعندي واحد راس معلقه ديال الخرق غير باش نديروا اللون. هنايا بالنسبه للماء نتوما والجهد ديال يعني شحال تقدروا تحملوا هذه الحموضه. الا كنتو ما تقدروش تحملوها تقدروا ديروا ربع كاس ديال الحامض وكاس ديال العنب وكاس الماء ديال العنبه. دابا انا غادي نخوي كاس الماء ديالي هنا، غادي نضيف له هاد نص كاس ديال الحامض. هنا قياس حامضه كبيره المهم فيها العصير فيها الماء يعني عام ماشي داك الحامض الناشف. كنضيفو السكر سنيده، وكنضيف كما قلت لكم واحد الرويس ديال الملون باش غير يعطينا اللون وصافي. وغادي نخلط الخليط ديالي، وعاد غادي نديرو فوق النار حتى يعقد، وعاد غادي نضيفو الخليط الاول. كيف ما قلت لكم نحاول نخلط الخليط ديالي وهو بارد، كنحاول ندوب فيه داك النشا باش ما يتكللش ليا. صافي دابا غادي نديه فوق البوطه حتى يعقد، وغادي نضيفو على الخليط الاول. البنات هي التحليه ديالنا من بعد ما خرجتها من بعد ما حيدتها من فوق البوطه، هي تقالت واحد شويه. دابا غادي نضيف على هذا الخليط هذا بسم الله، نحاول نقسمهم بالتساوي. هكا باش حتى حد ما يبقى فيه الحال. صافي صافي دابا غادي ندخلو التحليه ديالنا، نخليوها تبرد كيف ما العاده، نخليوها تبرد فوق البوطاجي غير تاخذ حراره المطبخ، وندخلها للثلاجه تتبرد، ومن بعد غادي نزينوها بالشوكولا بلون ونقدموها بالصحه والراحه. وكيف ما كتشوفوا البنات كان هذا هو الشكل النهائي ديال التحليه ديالنا بجوج طبقات بلوغو ديال السيترون، زينتها بشوكولا بلون حكيتو هكذا من الفوق، وكان هذا هو الشكل ديالها. واكيد المذاق حتى هو غادي يكون رائع بحقاش السيترون كيكون زعما كيعجب كلشي الكبار والصغار. نتمنى انكم تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم، وكيف ما كنقول لكم ديما ما تنساونيش من الدعم ديالكم، من التعاليق، لي لايك، البارطاج مع الاصدقاء باش تكبر العائله ديالنا. وجربوها وان شاء الله غادي تعجبكم. والى الفيديو القادم ان شاء الله. نهاركم سعيد والسلام عليكم.